قاعد معايا 4 حسنوات فاتنات امارات يهبلوا. انتوا منورينا النهارده. نرمين امام، رحاب امام، عندنا ساني رولز بيتش باج. طبعا ده كان لازم يتكتب على كارت لان يعني انتوا منورينا. وسوزي سمك، وسعاد منصور جادس، صح كده؟ براند اسمه جادس. منورينا النهارده. طيب احنا معانا شنط بحر في ساني رولز بيتش باج. انتوا ممكن تقولي ساني رولز بس انتوا بعيد. وسوزي وسعاد ملابس بحر بوركينيز بوركيني تحديدا. بالظبط. انتوا بقى منورين قوي لان انا يعني بحب قوي مايوهات البوركيني دي عشان تبقوا عارفين، ومتضامن يعني عشان تبقوا عارفين حبيبي. معانا هنا 6 هدايا او 6 اسايل، وهنا معانا 4 يعني معانا 4 مايوهات ومعانا 6 شنط، صحيح؟ بتوع بحر. هنحط حالا التليفونات وندخل المكالمات، بس خلينا اول نرحب بيهم ونقول ليه شنط بحر؟ مفيش حد ما بيحبش البحر، مفيش حد ما بيحبش البحر. لسه عامل مقدمه عليه بحر والحب. لا اكيد يعني ميه يعني هدوء، يعني ريلاكسيشن، يعني جنون، في كل حاجه. البحر فيه كل حاجه. احنا شنط وشباشب ولا شنط بس؟ شنط بس. شنط بس. ليه مش عاملين معاها شباشب؟ لا دي الخطه الجايه يعني. لا انا اللي غششتكم على الهوا. ده معناه ليه 10% عسل مش هتدفعوا عارفين. لا مش 10. مش 10 نزودها شويه حبيب قلبي ماما. طيب سوزي مظبوط. اكيد فكره ان احنا عملنا مايوهات بوركيني عشان احنا محجبات بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. لكن انا بشوف على جروبات بتاعه الستات بنات وستات كتير قوي غير محجبات زيي وعايزين يلبسوا بوركيني. هل احنا كنا متوقعين ده؟ هل احنا كنا شايفين ده مستقبليا انه ده مش المحجبه بس، ده المحجبه وغير المحجبه؟ بصي احنا كنا متوقعينه علشان احنا اصحابنا محجبات ومش محجبات، فلما عرضنا الفكره ان احنا بنعمل كده كان اللي مش محجبات كانوا متشجعين قوي. بس لما خلصنا وعملنا يعني طلعنا البراند نفسها حلو. احنا اتفاجئنا من كميه اللي مش محجبات اللي بيشتروا اكتر من المحجبات. لا. يعني احنا البركيني بتاعنا اتباع كتير قوي اللي مش محجبات. برافو قوي. فدي برضو حاجه خلتنا يعني نفكر في حاجات تانية للي مش محجبات. دي الشنطه اللي انا اتهبلت عليها. ها يعني ايه؟ من ساني رولز بيتش باج. مساء الخير يا عسل. والمايو هو البركيني. انتوا الطقم كله؟ ها يا نهار حلاوه. بقول لك ايه، طب ممكن تديني هو انا هعرف اقوم ولا تعالى يا عسل يا قمر انت تعالى. المايو يهبل والشنطه تهبل وهم. بصوا يا جماعه مايو اهو خلاص. الشنطه بقى اللي انا اتهبلت عليها اصلا يعني وهما فريق اعداد بيوروني الصوره قلت لهم ما تهزروش. بصوا بقى ان شاء الله دي شنطه بتتفتح فوطه. ايه مين فيكم اللي فكرت الفكره دي؟ هي الفكره جت اصلا، فانا عندي ولاد. ايه اللي وقع ان شاء الله؟ فيروز ومازن. دي النضاره؟ كمان بتحطي فيها نضاره؟ والله العظيم 3 يا جماعه. النضاره كده حلوه ولا ايه؟ جميل جدا. مبروك عليا. عليكي. قولي لي بقى الفكره جت منين؟ الفكره سببها رحاب. اوكي، لان هي بقى اللي تحكي لك ايه السبب يعني. انا عندي ولادي فيروزه ومازن، لما بنيجي نروح البحر اكيد زي اي ام بتاخد معاها اللعب البحر، وعايزه تاخد الصن بلوك، وعايزه تاخد فوطه، وعايزه تاخد كل الحاجات دي معاها. حلاوه. فاحنا عملنا كل ده في حاجه في شنطه. ودي بقى ثانيه واحده عشان احنا ايه نشوفها. انا كده بفضل لا خليكي زي ما انت عشان مستر دايركتور ممكن يعني هي المفروض تتني طرفها وبعد كده تتني طرفها. طب انا ممكن اعمل يعني انا اهو مش حد شاف حاجه. ده المايو بتاعكم برضو، وده برضو نفس الشنطه نفس السكه بتاعت الشنطه بس لون تاني. الخامه بتاعت المايو ايه يا بنات؟ سباندكس. السيزون ده الخامه سباندكس اللي هي الليكرا.
طيب وهل ده عليها كاش بيتلبس عليها لو انا عايزه عليها كاش اربطه طبعاً. عليا؟ شايفه ان ده ضيق شويه فمحتاجه ان انا اربط كاش من فوق او كاش من تحت؟ شور كل حاجه ممكن تتربط. ده باي يعني. اوردر ولا بيجي مع المايو؟ لا احنا لسه ما عملناش الكاش، انا فاكره البوسيبيليتي، لكن احنا لسه ما عملناش الكاش. طب تعالي ناخد مريم اول تليفون معانا. ميمي يا ميمي، انا مش سامعه ميمي. مريم. ايوه يا رضوى. ازيك يا ميمي؟ ازيك انت عامله ايه؟ انا كويسه يا روح قلبي، يعني طول ما انتوا كويسين. ميمي انا سامعاكي بحبك جدا. طب بص بقى حبيب مامي بقى بجيب بص. ميمي عايزه شنطه ولا عايزه مايو؟ لا انا عايزه مايو بعد اذنك. مبروك علينا يا حبيبه قلب مامي، المايو من جادس. خليكي معايا ياخدوا، انا قلتها صح، جادس خليكي معايا ياخدوا بناتك في الكنترول. كل الشنط نفس السكه ولا مختلف؟ يعني في مثلا شنط بتبقى الجيب بتاعها من بره، وفي شنط الجيب بتاعها مع الخداديه اللي مشبوكه فيها، بحيث ان انت مثلا. ايه الحلاوه دي يا جماعه، انتوا الاثنين مش طبيعيين. فريش لوك فريش لوك. بحر. انا نفسي اروح البحر. كلنا. انا بقالي 4 سنين ما رحتش البحر، انا نفسي اروح البحر جدا. طيب كنا بنتكلم على الشنطه، انت بتقولي في كده في كده، وفي ان تبقى مع ان الجيب من بره، في كمان جيب جنب الخداديه، بحيث مثلا بتاخدي تان مثلا، رايحه البيسين وعاوزه تقعدي ريلاكسيشن شويه، فتحطي الموبايل بتاعك في الجراب او الفلوس او اي حاجه تبقى جنبك على طول، كتاب مثلا هتقريه. عندي امنيات انا في الفقره دي فظيعه، دلوقتي بحلم. ناخد مي وبعدين نيجي عشان مي. ازيك يا مي؟ الحمد لله. انت صاحيه من النوم ولا ايه؟ لا مش صاحيه من النوم، بس انا بقالي كتير قوي يا رضوى عاوزه اكلمك، وكلمتك قبل كده ان انت تكلميني وما كلمتنيش. لا بقالي سنه يا رضوى. لا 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 لا، اي حد بيطلب يكلمني انا بتصل، بس انا بتصل من تليفون ارضي وانتوا مش بتردوا عليا. والله ما كلمتك قبل كده مرتين. طيب انا هكلمك النهارده من تليفون ارضي. اوله بالله عليكي اوله 37. حافظه والله، واتكلمتي على حافظه ازاي؟ حافظه. هكلمك. لو كنت متابعاكي على اليوتيوب ودخلت لك على الصفحه كتير مش عارفه اوصل. حقك عليا والله، حقك عليا. هعمل كده النهارده. حاضر. طب انت عايزه من عند الناس دي حاجه في المحلات دي ولا من قطع؟ هي وصلت لي عايزه خط. هي خلاص. طيب هاتي حد تاني طب عايز يكسب، وانا هكلمك النهارده ان شاء الله بعد انتهاء الحلقه. مالك؟ انا بصي مش جاي. ازيك يا ملوك؟ ازيك انت يا ملوك؟ انا كنت عايزه ليه ماما. طب فين ماما؟ ماما في مشوار، عايزه اعملها لها مفاجاه. يا ولد. طب انت بعد ما تعملي مفاجاه هتخليها تدعي لي؟ ايه الحلاوه دي؟ ربنا يوفقك يا رب. روح قلبي. خلاص انت عايزه ايه ليكي وايه لماما؟ مايو ليا وشنطه لماما. يلا مبروك. اول شنطه من ساني رولز بيتش باج اهو، وتاني مايو من جادس. ايه الحلويات دي يا جماعه؟ مين اللي بيعمل التصميم بتاع المايو؟ احنا. انتوا الاثنين؟ مفيش حد متخصص؟ انا اللي متخصصه في الديزاين، بس سعاد الناقده اللاذعه اللي ما ينفعش يعدي ديزاين من غيرها. يعني مين اللي بيختار الخامات؟ احنا الاثنين. مين هنا بيصمم؟ انا. انتي بتصممي. مين اللي بيختار الخامات؟ بنختارها مع بعض عشان بنحب يبقى ذوق، يعني طبيعي كل واحد مختلف عن التاني في الذوق، فبنحاول ان احنا نلاقي ذوق لكل الناس، كل الناس تكون راضيه عن البرودكت، عن المنتج اللي احنا بنقدمه. مين اللي بيختار الالوان؟ هي راسه مدبر. مين هنا بيختار الالوان؟ لا احنا الاثنين. انتوا الاثنين. يعني سوزي يعني لو بتقترح اللون، ممكن بعد يعني فلتره كتير قوي بنوصل للشيد او اللي هي درجه اللون اللي احنا الاثنين متفقين عليها، وبتطلع حلوه الحمد لله. يا فاطمه. الو. ازيك يا بطه؟ ازيك يا دودو عامله ايه؟ انا كويسه حبيب قلب مامي. ايه رايك في الحركات دي؟ حلوه جدا. ايه عايزه مايو ولا شنطه؟ لا مايو. الله ده كله دخل مايوهات طبعا مش مايوهات. طب يا روح قلبي مبروك علينا من جادس ثالث
هديه خليكي معايا، خدي بالك في الكنترول. انا عايزه اعرف موضوع الكاش مايو، لانه لما حصل كان في قصه كده ها، وكل الناس كانت بتقول انتوا بتعملوا ايه، انتوا بتشجعوهم على ايه، ده ضيق قوي وبتاع. فانا كنت بدخل اقول انه لا يا جماعه، ستات كتير قوي بتستعملوا في البلاجات او المصايف المخصوصه للسيدات، فهي اصلا هي مش محتاجه كاش، هي ست عايزه تبقى محتشمه. وفي ستات كتير قوي في الشواطئ العامه بيربطوا الكاش عليهم من فوق او من تحت. فهل ده في الخطه بتاعتكم ولا بيحصل ايه؟ بصي ده ديفنتلي في الخطه. احنا اصلا جادس مش بس للبركيني، احنا جادس براند للمحجبات والمحتشمات. يعني احنا بدأنا بالبركيني عشان هو كان اكتر منتج كان فيه مشكله وكان فيه حاجه في السوق، فحبينا نحلها يعني. فدي منها تبقى edge of the market، يعني دي افضليه لينا في السوق ان احنا ندخل بحاجه متميزه. اوكي. وبعد كده نكون حلينا المشكله دي. فاكيد الكاش مايو هيبقى المرحله اللي جايه على طول. مش معقوله حلاوه الشنطه. مين فيكم اللي مصمم الشنطه دي؟ انا. انت شكلك العقل ديزاينر. هي العقله فعلا، وهي ديزاينر. هي العقل هي ايه الحلاوه. المايو تحفه والشنطه تهبل، الالوان بتاعتها تهبل. يعني دي الواني المفضله، الفوشيا والحاجات اللي هي المصايب السوداء دي اللي بتبقى ملونه دي وحاجات تانية. مين فيكم شخصيته اقوى من التاني؟ انت. انا ليه باينه قوي كده ليه؟ هي بالعكس لا والله، كل حد عنده يعني حاجه. احنا اسمها ايه، عندنا توافق وجيت لونج. يعني اللي عنده حاجه قويه هنا يعني لو الدنيا قفلت على تصميم مايو فيهم او تصميم حاجه معينه، كلام مين فيكم اللي بيمشي؟ خلينا نقول احنا الاثنين. انا برج السرطان. انت اللي الكلام بيمشي. برج ايه؟ الثور. لا ممكن تكون كلامك انت اللي بيمشي. بصي احنا بنبالانس بعض فعلا والله. احنا مش بس بارتنرز في الشغل، احنا بارتنرز ان لايف، وفعلا بنبالانس بعض. سعاد بتهدى، بتعيد الفكره وتروح وتجيبها في دماغها، انا اندفاعيه وبقرر بسرعه وكلام، فبنبالانس يعني. طيب ناخد ميرنا. يا ميرنا. الو. مساء الخير يا ميرنا. مساء النور. قولي لي يا ميمي، عجبك الشنط والمايوهات؟ عجباني قوي المايوهات، عجباني جدا الصراحه. المايوهات عجباني جدا الصراحه. طيب لله. مبروك علينا. طالما انت كده يبقى انت كده عايزه مايوهات. مبروك علينا. ده رابع ولا ثالث؟ رابع. اخر مايو من جادس. مبروك عليك يا روح قلبي. خليكي معايا، خدي في الكنترول كده. فاضل هنا 4 شنط او 5 شنط. طيب هندخل اخر تليفون ونحول الباقي دلوقتي سوشيال ميديا لساني رولز بيتش باج. اخر تليفون ماري ولا ماري؟ ماري. ماري. ازيك يا ميمي؟ ميمي ممكن نوطي التلفزيون حبيبي؟ ايوه. احنا كده كسبنا شنطه خلاص، المايوهات خلصت. ازيك يا رضوى؟ ازيك يا روح قلب مامي؟ ازيك يا رضوى؟ انا كويسه يا روح. بحبك قوي قوي قوي. ايه يا حياتي؟ بتحبك قوي قوي. انا بحبك قوي قوي قوي. لا انا بحبك قوي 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 قوي. انا بحبك قوي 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 اكتر منك بكتير. انا سمعتي من البرنامج الاول. يا روح قلبي ربنا يخليكي ليا ويسعدك. 3 ايام في الاسبوع بتفرج عليكي. يا حياتي بحبك قوي قوي قوي. انا اللي بحبك قوي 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 قوي. ميمي احنا كسبنا شنطه. انا عايزه مايوه لبنتي وشنطه ليا. بصي هو كانت المايوهات خلصت والله، بس هي الست المحترمه الكومن دي قالت لي عديها واحنا معانا شنط اصلا. فمبروك عليكي المايو من جادس، 5 مايو. ثانك يو بجد، ميرسي ليكي. وثالث شنطه من ساني رولز بيتش باج. نحول الباقي دلوقتي احنا على السوشيال ميديا. اخر ممكن نحط صور. واخر سؤال، فيسبوك بيج اهي. فين؟ اعملوها تاني عشان اقوم عامل الحركه اللي انا بحبها دي، اللي هي بقوم عامله كده. انتوا هتحرموني من الحركه دي؟ اهي دي صفحتنا اللي هتحول عليها حالا المسابقه بتاعت ساني رولز بيتش باج. في الشتاء دي شنط الصيف. في الشتاء هنعمل ايه؟ في الشتاء احنا في طبعا
البسين بيبقى هيت متسخن يعني اوريدي يعني، فطبعا اي الناس اللي هي بتحب التدريب في السباحه وكده اوكي ممكن، والسبا الناس اللي هي بتحب تاخد الحاجه بتاعتها وبتحب حاجاتها الخاصه يعني معاها، فممكن مثلا حد رايح السبا ممكن ياخدها معاه ويستخدم حاجات خاصه بتاعته. يعني في ناس كتير مثلا ما بتحبش تستخدم حاجه حد او حاجه مستخدمه قبل كده، تحب تاخد حاجتها الخاصه هي تستخدم حاجتها. ولازم تعملوا سليبرز، لازم تعملوا شباشب، ما هو ده لازم ان شاء الله تبقى لايقه ترد على الشنطه. يس. في الشتاء الكولكشن بتاعنا بيبقى ايه؟ هو احنا اصلا يعني احنا وي ستارتد بدانا كبراند محجبات، فاحنا بدانا بالبيكيني زي ما سوزي قالت عشان هو اقل حاجه الناس مهتميه بيها او يعني بصلها دلوقتي لحاجه ملفته للمحجبات، فاحنا بدانا بالبيكيني. بس احنا اصلا عندنا لو عايز تعطسي عطسي حاولت وقفت نفسي. وبدا بعد كده ان شاء الله في السمر دريسز، الوينتر كولكشن، بكل الحاجات للمحجبات مش هتتوقفوا عند المايوهات بس، البوركيني بس هيبقى فساتين للصيف وفساتين بالليل وكله. احنا اصلا النكست كولكشن الايفنينج دريسز، عشان دي تاني حاجه الكولكشن الجاي اللي هي الفساتين اللي هي بنلبسها ايفنينج دريسز اللي هي سمارت كاشوال بالليل بعد الظهر بالظبط. اوكي، وانتوا ممكن تعملوا كولابوريشن مع بعض، تعاون رهيب 20% بقى ما 10 كده، احنا كده وفقنا حي رصيف الحلال يعني، ده رصيف الحلال بصراحه يعني، عشان انا بقول نورتونا النهارده. شكرا ليكم. سواء انتوا الحاجات بتاعتكم تهبل، لما شفت الصور بتاعتها على السوشيال ميديا، شنط حقيقي جديده اوتسايد ذا بوكس، تفكير جديد، تفكير مختلف. انتوا الحاجات بتاعتكم شكلها حلو وبرايت، بحر وشيك وستايل، فأرجوكوا تكملوا. شكرا لساني رولز بيتش باج على التصميمات الحلوه، الهدايا الجميله. شكرا لجادس على الهدايا الحلوه والتصميمات الجميله. وكملوا، وتحياتي لكل الناس اللي وصلت لي سلام تبعهم هم الاربعه اللي انا بسلم عليهم، العيله كلها والصحاب وكل الناس بتسلم عليكم. مشاهداتي اعزائي وبناتي، حبايب فاصل قد كده اهو، نرجع لكم من هي وبس.